لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. العبادة مبنية على الإخلاص، ولهذا جاء في تلبية النبي صلى الله عليه وسلم لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ما شاء الله تبارك الله، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إذا كان الأمر كذلك فأنت تحج تلبي لله، لا تلبي لعصبية ولا لعنصرية ولا لإقليمية ولا لطائفية ولا لأي شعار غير شعار التوحيد وشعار التلبية. إن الحمد والنعمة لك والملك لا